الحمد لله، الف حمد والف شكر. اليوم ترجي شرفنا الراية التونسية، شرفنا كره اليد التونسية، شرفنا افريقيا مستوى عالمي. malheureusement حكام كانوا ساندوا الزمالك باش يقسموا بيننا احنا وبين الزمالك، بين ال super coupe وكاس الكؤوس هذه. ما لازمناش نقصوا من ال mérite مع الاولاد واللاعبين تاع الترجي. نقولوا حظ سعيد للزمالك والروح الرياضية قبل كل شيء. يعطيهم الصحة الجمهور العيون اللي ساند الترجي وكانوا في المستوى ورحبوا بينا. احنا توانسة ما ننكروش اللي جمهور العيون كان معانا، اما malheureusement ما نجمش تربح كاس كؤوس و qualité d'arbitrage كيما هكا. ربي يهدي. malheureusement c'est l'Afrique، ما فماش عدل 100%. الحمد لله على كل شيء ويعطيكم الصحة.